بسم الله، بدينا على بركة الله. الله يبارك، ما شاء الله، الله يبارك، الله يبارك. تنساوش خاوتي كيما عودناكم كي تشوفوا فيديو كيما هكذا واش تقولوا؟ قولوا بسم الله ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله، والعين الحق. قوة قوة قوة، الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. القوة تتكلم، ادخل يا أخي عند خوك مراد المدرسة إن شاء الله تتعلم. فرج خويا العزيز، تشوف هذا هو الحصان القسنطيني الأصيل. وكي نقول القوة، أو مش أنا اللي قاعد نقول القوة، ها هو اللي قاعد يقول القوة. القوة تتكلم يا أخي، فرج. الحمد لله، علاش منا الذين يقولون ما لا يفعلون. راك في المدرسة خويا العزيز، والمدرسة واش توري لك؟ توري لك كلش بالدليل بالصوت والصورة. مدرسة أفعال ليست أقوال. قاعد تشوف خويا، هم الأفعال قدامك، قاعد تفرج. الحمد لله. أنا المقام تاعي خاوتيني ما نكوبليهمش. تتبع يا أخي الفيديو من البداية للنهاية، راني ما نديرش séparation، نطلق يكوبلي بالقوة. هذا هو ال couplage، وهذا هو الحصان القسنطيني الأصيل. قباح بزاف كي نقولوا قوة، أي قوة إن شاء الله. الله يبارك ما شاء الله. ها هو قاعد يبني في العش خاوتي، كلش بالدليل بالصوت والصورة. وكاين بعض من الناس يقول لك مراد وين عايش في الاعراض. لا لا يا اخي، لولا الاعراض ما تشوفش انت فيديوهات كيما هادو. هكذا زيد ناكد لكم برك، ومش الاعراض تاع مراد ما تشوفوش فيديوهات كيما هذا. نزيدو نهبطو نشوفو المقنين تاع 2017، هاو يكوبلي في la femelle تاعو. ها من الاعراض تاع خوك مراد، هكذا هادو هما الاعراض. ها هو مكوبلي معاها هكذا خاوتي. وهادي la femelle، هادي هي اللي وعدتكم بها، وتكون كوبليها مع 6، كوبليتها مع الخلوي الحمد لله، وريتكم الفيديو الاول، وكوبليتها مع الطيار 2023 معاها بعد هي، وريتكم الفيديو، وكوبليتها مع المقنين تاعي 2017 اللي غني على التعريف. ودركا راح نزيد نكوبليها مع هذا، هذا هو المقنين الرابع كما قاعد تشوفوا خاوتي. هذا مقنين نكوبلي به كناريه les canards، ونكوبلي به المقنين، يكوبليهم في زوج. الله يبارك ما شاء الله، في القتل وعينو. وهذه هي، ما نقدرش انا كيما قلت لكم بكري بالك، بصح دركا مادام عندي سلالة وعندي الشتله هكا، هذا هو ال couplage تاع خوكم مراد. نكوبلي بالقوة ونبداو في الفيديو من البداية للنهاية. وهاي la femelle نزيد ناكد لكم اللي وعدتكم بها، هاي قدامكم كلش بالدليل. الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله. ها كوبلا، ها هكذا خاوتي، ومش انا اللي قاعد نهضر والفيديو اللي يهضر هكذا. زيد تفرج يا اخي، ها راه يزيد يكوبليها الثانية، والمدرسة تنعس لك، تنعس لك الحوايج من البداية للنهاية. خوتي كثرونا بالدعاء، كثرونا بالدعاء. اكدوا لي برك، هاي la femelle 2023 على باك تاعها، وهو ال mâle، هذا هو ال mâle الرابع اللي كوبليتو معاها هكذا خوتي. بسم الله بسم الله بسم الله. ها زاد كوبلاها الخطرة الثالثة. الله يبارك ما شاء الله. الصورة غنية على التعليق، الصورة غنية على التعليق. ما نزيد نهضر والو، الفيديو اللي يهضر. الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك. ها زاد كوبلاها الخطرة الرابعة. الحمد لله الحمد لله، هذا بكل توفيق من الله. انتم عليكم بالدعاء وحنا علينا بالجديد هكذا، وعدناكم. عاو زاد كوبلاها الخطرة الخامسة. تفرج خويا العزيز ما تقولش مراد او خلف الوعد نتاعو، ومانيش من الذين يقولون ما لا يفعلون. تبع برك اخي. عاو زاد كوبلا هذه الخطرة السادسة. تشوف خويا العزيز خوتي واش راح نقول لكم، نتفرجوا خلاص. عاو زاد كوبلا الخطرة السابعة. الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك، الله اكبر. عاو زاد كوبلا هذه الخطرة الثامنة. الحمد لله، هذا بكل توفيق من الله. وكي تدخلوا المدرسة تتمتع يا أخي، تتمتع. هذا وشهريك. زيد تفرج خويا العزيز. ها زاد كوبلا. انا قلت لكم انا ما نقدرش ندير لكم فيديو فيه 10 ثواني ولا فيه دقيقة، لا لا يا اخي، فيديو هذا طويل بزاف. عاو زاد كوبلاها، تفرج خويا العزيز هكذا فيديو 8 دقائق 9 دقائق، بصح الفيديو هذا نحكم فيه شهر باش نجيب لك اللقطات هادو يا اخي. الحمد لله، هذه هي النهاية، وهذه هي الصورة، وهذا هو الدليل، وهذا هو التاريخ، وحنا قاعدين نكتبوا في التاريخ بحروف من ذهب، وإن شاء الله نخليو بصمة. وانت يا أخي ما تزيدش تغلط تقول مراد أو يزوخ وينعت في الأعراض نتاعو وينعت في بيبيع، لا لا يا أخي، أنا قاعد نعلم فيك وقاعد نعت لك في المقنين اللي ما تشوفوش، ما شفتوش في حياتك. هذه السلالة خبيتها ومن حقي نفتخر بها، ومن حقي نفتخر بها. وكي نقول لك احسن سلالة قاعد تشوف يا اخي هكذا، لولا السلالة هذه تقدرش انت تكوبلي المقنين في الكاشة، ما تقدرش، مستحيل. الحمد لله ورينا لكم، نزيدو ناكدوا وعلمناكم، وما زلت بربي ان شاء الله كثرونا بالدعاء. فيديوهات هادو الحمد لله راني قاعد نصور لكم كلش بالدليل هكا. خاوتي كي تبارطاجيو la vidéo بارطاجيوه في les pages المضاف. وقبل ما نختمو ذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. اللي يحب يربي هكذا ويولي مربي لازم يكون متربي، مستحيل انت ماكش مربي وتربي، لازم تكون مربي باه تربي. تفهمونيش غلط، انا نوعي على خاطر ماش كاين بعض من الناس باش نقول لكم يكرهك بلا ما يعرفك، الحسد الغيرة، تمنى لك زوال النعمة. شوف فيديو كيما هكذا يقول لك ويزوخ علينا، لا لا يا اخي، انا قاعد نعلم فيك وقاعد نعتلك وقاعد نوري لك وعمري وريتك حاجة بدون مقابل. بارطاجيو la vidéo خاوتي في les pages المضاف، تنساوش دعيونا، ومازال بربي ان شاء الله نزيد نكمل لكم الخطرة الجاية، نزيد نكمل لكم الخامس والسادس. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.